Yeah. She's in love with the concept, as if we're all just how she imagined. 'Cause we're in love, I just don't know yet. Well, tell me, how am I supposed to see the magic? 'Cause I don't believe in it no more. But I won't tell her, 'cause I always imagined it's easier if she thinks she won. So I'ma let her. And she said, I don't think I love you no more. You never seem to call me lately. Girl, I don't think you know me at all. 'Cause I never thought I'd have to say this. No, I نمرو اليوم هو 3.3. تراجع مؤشر الاسعار بنسبة 3.3% نتيجة وفرة العرض، اللي هي هذه حاجة باهيه حد الان. اكد وزير التجارة محسن حسن تراجع مؤشر الاسعار الى حدود نهاية شهر فيفري اللي فات ب 3.3%. ربطه معدنوس، ربطه شبت، تعرف الشبت ما؟ اي نعرف وين. نعرف الشبت ولا حد انا زوز. شبت لا، مش نكمل الشبت. الكتاب اللي اختارته لكم سنة اليوم واللي باش يقدمه لكم وائل عنوانه السيدة من تل أبيب، وهو كتاب من تأليف ربعي المدفون، وهي رواية تختبر موضوع التعايش الفلسطيني والعربي مع الكيان الصهيوني. حاجة نمسحوا فيها ايدينا، حاجة نشرو فيها البش المستعمل، فما في سوق لحد. اللون، لون السماش لونه. فما امرأة تونسية على ما يبدو تونسية مقيمة في ألمانيا متعدية في الطريق، يا أخي شق عليها راجل كبير، هذه في تونس العاصمة. المرأة هذه كي شق عليها راجل كبير هبطت من الكرهبة، ما عجبهاش l'acte اللي عمله الراجل وقعدت تتعارك معاه. اخت بوكش تعيط لها، اللي نعملوا فيها قلم رصاص كنا قاعدين ندوروا فيه، شنو نقولوا لها هكا؟ شهر شنو الشهر اللي يجي بعد شهر مارس؟ شنو فما فوق العينين نتاعنا؟